الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أمة الإسلام والقرآن، اعلموا أن في أيام دهركم لنفحات، ألا فتعرضوا لها، أي فاستفيدوا منها. واعلموا عباد الله أن خير ما نستقبل به مواسم الطاعات كثرة الاستغفار، لأن ذنوب العبد تحرمه التوفيق، فما ألزمه عبد قلبه الاستغفار إلا زكي، وإن كان ضعيفا قوي، وإن كان مريضا شفي، وإن كان مبتلا عوفي، وإن كان مختارا هدي، وإن كان مضطربا سكن، وبالله التوفيق. واعلموا أن الاستغفار هو الأمان الباقي لنا بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألم تقرأوا في كلام الله سبحانه: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. فعلينا عباد الله أن نستغفر دائما صباحا ومساء، نهارا وليلا، سفرا وحضرا. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله: من اتصف بصفة الاستغفار يسر الله عليه رزقه، وسهل عليه أمره، وحفظ عليه شانه وقوته. أخبر سبحانه على لسان نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أمة الإسلام والقرآن، اعلموا أن الاستغفار هو الماء الذي تغسل به القلوب، فالاستغفار يزيل أوساخ وأقذار الذنوب، وهو النور الذي يمحو ظلمات العصيان، فيرجع العبد إلى نور الرحمن. فالاستغفار من مفاتيح الفرج، فيكفي لنا في ذلك قوله سبحانه: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وأخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وأكد باللزوم فقال: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. فما أرجى قوله سبحانه: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وقال أيضا، أخبر سبحانه: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.